اخر من كتر الهم اللي فيا، احنا جيشة كل انواع الاذية، رغم صغر سني بس الاكتئاب متوزع فيا، اخواتي واصحابي عمالين يموتوا حواليا، بدأت احس ان دور المرة الجاية عليا، الدم بقى رخيص ومفيش اي مسؤولية، لو اتقتلت بكرة مفيش حد هيحس بيا، ما الاعلام ماشي بس تحت اتجاهاته الشخصية، والافلام مجرد هز وسط ومهرجانات شعبية، والناس عمالة تتخانق بين عسكر واخوانية، كفاية شتيمة وكرة البعض اهدوا بقى شوية، حتى الكورة كان اكتر حاجة بتفرح البشرية، دلوقتي تروح تشجع في الاستاد ترجع جزة بعربية، انا واحد مالوش اساسا في الحوارات السياسية، انا بس حياتي تسعى ليا حد يرجعها ليا، 12 سنة تعليم ونجحت في الثانوية، وكمان 4 كلية، خلصت جيش وخدمة عسكرية، ملقتش شغل غير سكيورتي في شركة في العباسية، بكلمش في مبيتي البيت ملوش أي أهمية، أحلام بتداس عليها محققتش أي أمنية، عشان أمشي مصالحي ويبعتلي شوية حرية، لازم يبقى عندي وسط وجيوبي بفلوس مملية، الناس كلها بقت مادية، ناس هتطلع تقولك ده بيتاجر بالكلام، وناس تانية هتقولك إني تابع عسكر او اخوان، اي كلمة على فترة بس انا مش قلقان، انا بس جاي اقولك كلمتين والسلام، انا زعلان الدم المصري بقى رخيص تقريبا بالمجان، الشباب بالدم روحاته زي الزفت من زمان، اخرك لما حد يموت تغير صورتك اسود وتنسى مع الايام، سكوت الناس عمالة تموت وانتوا لسه بتتخانقوا مين كلامه صح ومين كلامه مش مظبوط، تعالوا نرجع ايد واحدة من غير شروط، من غير جحود نعمل وعود نزرع ورود نغير الموجود، تمسكاتكوا على بعض عمالة ضيعنا، نفسي مصر ترجع لمبدأ ايام الفراعنة، 74 واحد ماتوا اهلاوية و32 زملكاوية، صفات جيش وعساكر غلابة في الداخلية، والشباب الربعوية، الدم المصري بقى سلعة مجانية، الشباب اللي ماتوا في التحرير والاتحادية، مجلس الوزراء ومزبير والمحكمة الدستورية، والاطفال اللي ماتوا في الاتوبيسات المدرسية، اختلافكوا ده اللي مدمر البلد دية، افرص مش عايز اسمع صوتك ولا حتى صوت سكوتك، من يوم ولادتك لحد يوم موتك، عميل الامريكان شخصي يهودي، انا اللي ماسك اللي جاب عمرك ما هتلك بجودي، سامع صوت رصاص شامم ريحة بارود، التعليم للنظام انا ما قتلتش الجنود، انا الصح انا اللي ماشي على الصراط المستقيم، وانت اكبر سبب لينا للواقع الاليم، اخلص اخواني مالوش اساس من الصحة، ارهابي قتل في عيون شباب كتير الضحكة، امجادي ومانيا وغرقها كل حتة، بطلت تلحن على الناس وبأي سكة، ابعد عن السياسة وسيبها لأسيادها، انت دمرت البلد دي وقتلت ولادها، اسمع مفيش حاجة من هدفك هتحققها، يا ترجع السجون يا تاخد بعضك وتعتقها. Oh, John.